هذيك الحرشه السائلة اللي دائما كنشارك معكم. صافي سخرت بنتي، جابت لي غير واحد نص كيلو ديال السميده حيت ما كانتش بقات عندي في الدار. ايوا صافي، هنايا ها نتوما البنات، درت واحد ال bol، درت فيه واحد البيضه، واحد ال sachet ديال ال vanille، وغادي ندير واحد 3 ديال الكيسان ديال الماء. المهم هاد الحرشه البنات راه كنشاركها معكم دائما، وكل مرة والطريقة اللي كندير ليها، زعما ما عنديش واحد الطريقة معتمدة كنعتمدها دائما دائما. المهم كل مرة كيفاش كندير ليها، ودائما كتصدق ليا زوينة زوينة بزاف. صافي، هنا كيف ما شفتوا معايا، كي قلت لكم، درت بيضه، درت واحد ال sachet ديال ال vanille، زدت 3 ديال الكيسان ديال الماء، زدت واحد ال sachet ديال الخميره ديال الحلوه، واحد جوج معالق كبار ديال الحليب المجفف. الا ما عندكمش ديروا واحد الكاس ديال الحليب، ما كاينش صافي استغناو عليه. غادي ندير واحد 4 ديال المعالق ديال الزيت اولا واحد نص كاس ديال الزيت، المهم لكم الاختيار.